عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في طاقات إيجابية. اليوم غنكملو التتمة ديال الكور ديال كونطابيليتي لا فاكتور. كنا شفنا في الفيديو ديال بارت 2 شفنا لا ديفينيسيون ديال لا فاكتور، لي زيليمون ديال لا فاكتور اي لي مونسيون ديال فاكتور. غنكملو التتمة ديال الكور. عندنا mention des coordonnées dans une facture: nom et coordonnées du client, nom et coordonnées de l'entreprise et éventuellement logo de l'entreprise dans l'entête اللي كتكون في لا فاكتور. لونتيت هو داك الراس اللي كيكون فوق في لا فاكتور، الورقه ديالها. Raison sociale de l'entreprise, type de société et montant du capital social, numéro sirène et numéro RCS, registre du commerce et des sociétés. هاد les éléments les coordonnées ديال la facture هما مهمين، كيكونوا في اي فاكتور، سواء ديال الفونت سواء ديال لاشا. كيكون فيها النو les coordonnées du client، اسم الاصل ديال داك الكليان اللي شرا البرودوي. كيكون فيها لي كوردوني ديالو، نيميرو التليفون، الادريس ديالو ايتترا. ابار كيكون في لونتيت ديال الورقه ديال لا فاكتور الاسم وي لو نون ديال داك الشركه، لونتربريز داك الفورنيسور، اسم ديال الشركه ديالو. كيكون فيها النوع ديال الشركه اللي كيخدم بها، مثلا شنو كدير. كيكون فيها ايضا داك المونطون ديال الكابيتال سوسيال ديالو، شحال عنده، مثلا 100 مليون اوكي اللي عنده في الكابيتال. نيميرو سيرين كيكون عنده مثلا النيميرو ديال روجستر كوميرس ديالو ديال ديك لا سوسيتي. اي entreprise عندها ان registre commercial، un numéro ديال RC ديالها. اوكي. La facture est obligatoire pour toute vente de marchandises ou de prestations de services dans le cadre d'une activité professionnelle. L'acheteur a le droit de réclamer une facture si le vendeur ne lui en fournit pas une dès la réalisation de la vente. Donc هنا في هاد الحالة هاد لا فاكتوراسيون اوبليغاتوارمون انها دار سوا في لا فونت سوا في لاشا، فونت ديال مارشانديز ولا فونت بريستاسيون دو سيرفيس. اوكي. غتشوفوا ان شاء الله هاد الفونت دو مارشانديز بريستاسيون دو سيرفيس الكونت ديالو في بلان كونطابل. فونت دو مارشانديز 71/11، بريستاسيون سيرفيس 71/23 جبونس. و هاد لاشتور هذا خصو الى شاف بان ما توصلت مثلا ديك لا فاكتور ديال لا فونت كيقدر يريكلامي عليها. المهم انه هذاك الكليان خصو ضروري تكون عنده لا فاكتور ديالو اوكي ديال لاشا، والفورنيسور تا هو كيدير اون فاكتور ديال الفونت. اوكي. يقدر يديرهم بجوج، فونت و اشا. اوكي. والكليان ضروري تا هو انه تكون عنده كيتوصل داك لا فاكتور باش كتبقى عنده. اوكي. كوم جوستيفيكاسيون. اوكي. حاولوا انكم تركزوا معايا حيت هادشي اللي كنقول لكم راه كيتحط في الامتحانات وراه جد مهم. الا فهمتوا هادشي غتفهموا لا كونطابيليتي كامله. كنبدا معكم من الاول ديال الكونطابيليتي جينيرال، طلبه ديال اس 1. اوكي. نكمل لكم هاد الفقره حيت هي اللي وقعت.
l'enregistrement d'une facture en comptabilité, nous allons voir avec un exemple simple comment enregistrer une facture en comptabilité. Le fournisseur F vend des marchandises au client C. هاد الفورنيسور باع marchandise واحد الكليان. كيفاش غتكون هاد l'enregistrement ديال la facture في الcomptabilité. Donc le fournisseur F enregistre alors l'opération. هاد الفورنيسور F كيفاش غيسجل هاد l'opération هادي في الcomptabilité عنده مثلا في اللوجيسيال. اوكي في سيج كونطابل ولا نقولوا في اللوجيسيال. اوكي او ديبي على كاين ديبي يكون شمال في الشمال والكريدي على اليمين. انا غاديك الساعه كنوريكم كيفاش كتكون هاد الكتابه ديال هاد ليكريتور كونطابل. ديبي كيكون اون فونت دو مارشانديز بلوس TVA collectée. الفونت دو مارشانديز المونطون اللي داك الفورنيسور باع به المارشانديز بلوس TVA collectée. TVA collectée ان TVA collectée ضروريه كتحسب على اش داك المونطون اللي شرا به الكليان، يعني كيتقسم vente de marchandises TVA collectée vente au client. يعني كنا هضرنا على لوغ تاكس و تي تي سي و TVA. دونك هنا عندنا TVA وهنا و une vente de marchandises هي hors taxe و في الكريدي une vente au client C TTC. دونك يعني كاين فرق بيناتهم. الأور تاكس ديال vente de marchandises plus TVA كينقسمو يعني الى جمعو كيعطيونا TTC. اوكي غادي تفهموا هادشي في لا كونطابيليتي مزيان. باغ كونطخ l'enregistrement ديال l'opération ديال الكليون في لو ديبي عندنا dette envers le fournisseur F ou au crédit عندنا un achat de marchandises plus TVA déductible. donc كاين فرق بين TVA collectée و TVA déductible. TVA collectée هي كتكون عند الفورنيسور و TVA déductible كتكون عند الكليون. يعني فرق بيناتهم ان TVA déductible كتكون في لاشا و TVA facturée كتكون في لا فونت. دونك هنا كيكون العكس الكتابه ديال لوبيراسيون كيكون مونطون تي تي سي ديال ديبي وهنا مونطون اور تاكس بلس TVA déductible اللي هو الكريدي. هنا كملت هاد الفقره هادي ديال لا فاكتور. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان هاد الكور حيت فريمون جد مهم وسهل في الفهم، حيت هو الموضوع الرئيسي اللي انا غادي نبدا نكمل لكم لي زوطخ شابيتر ديال الكونطابيليتي. تابوناو في القناه باش يوصلكم دائما جديد، وشكرا والى اللقاء في فيديو اخر.